السلام عليكم، شوبير ديزاد كالعادة معكم. مرحبا بالناس اللي يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي معنا des abonnés نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد، قناة اللي نكشفوا بها امور، قناة اللي نتكلموا على الفريق الوطني، على المدرب، على اللاعبين، نتكلموا على الاستقدامات الجديدة تاع الفريق الوطني الجزائري، مواهب جزائرية، جزائرية الاصل، منتوج اصلي جزائري 100%، نتكلموا عليهم وفانيك نكشفوا هذه الاتحادية اللي رايحة راهي تموت، اتحادية اللي ما عندهاش اي صلاحية، اتحادية اللي مازال تكذب على الشعب الجزائري. كيفاش نقول لكم باللي نعقلوا نهار اللي في قناة تاع النهار كمال مهوي وزتشي تكلموا، قال لك يا ودي رانا درنا الطعن في الملف تاع ود الزميلي. لحد الان ذاك الطعن ما بان، لا طعن لا طعام لا طعم، ما بان ولا شيء. اليوم يزيد يخرجوا علينا يكذبوا ويقول لك رانا درنا طعن في المقابله، باللي ندوا المقابلة ويلهونا وهي بعد يساوها صحيح. كذبه normal، كذبه كيما كمال مهوي مي كذب، قال ذاك الصحفي قال له عندي التليفونات تاع المدربين اللي كان هو قال روراوه، بصح انا نقول السيد الحاج محمد روراوه، قال له بلي كان يعيط ايا وين راه ما تخرجهم منا، هيا plutôt نامنوك، هيا plutôt نامنوك، هيا plutôt ما نولوش نبغوا الحاجة، يا تجيبهم منا. لا انت راجل، انت راجل جيبهم. حنا الموضوع تاعنا وهو الرد على جاكي شان. جاكي شان وهو هذاك جاكي كويسي نعيط له جاكي شان. خلينا ذاك نردو عليه. قبل ما نتكلموا نترحموا على شهدائنا، شهداء الجزائر، المجد والخلود لشهدائنا الابرار. وفانيك خليها تصدي اتحادية زاتشي والمجموعة تاعو من الحداد وهو التالت تحت، من الحداد وهو التالت تحت لاتحادية حداد. لو كان يهدر معاه صح، بصح ما عندهم الجرأة هذو، ما عندهم الجرأة. لو كان حداد تلاقى به تقول له اعطيني قوانين تاع قواعد كرة القدم، والله ما يعرفها. احنا ما راناش حاقرينو ولا، احنا رانا نتكلموا على كرة قدم، على الرياضة يا خويا. نتايا في الكوم في القودرو، روح القودرو. نتايا تخدم سيراميكا، اقعد في السيراميكا، اعطي الاهل تاعها. الرياضة عندها الاهل تاعها. حنا ماناش كارهينكم، انتوما بالك ولاد الجزائر، بصح شتيلا مود الجزائر ما تروحش الحاجة تخسرها. علاه تروح الحاجة تخسرها؟ علاه حاجة خاطيتك تروح تخسرها؟ كي دخلتو نتوما دخل المال ولا شتيلا هذاك المال والاعمال، ودخلتونا من ودخلتو من وخاطيكم. شو رانا الناس يضحك علينا. غومبيا لعبت لك بالشعب في السطاد ولعبنا، خاطر علاه ما عندناش الرجال، ما عندنا رجال لا في الاتحاد الافريقي، ما عندنا رجال في الاتحادية الجزائرية، ما عندناش رجال. حنايا على بالكم راهم يبانو داني كوستيمات، بصح عند ناس وحده اخرين كبار كي يقابلوا حماد احمد ويقابلوا الكلب تاع القجع ويقابلوا تاع les Africains، يبانوا لهم بلي دايرين بدعيات. والله اللي يبانوا لهم بلي بدعيات. هنايا برك شواكر علينا، تهدر يدخلك الحبس، تهدر يدير لك حاجة ولا ويقول لك لا ما تبقاش تهدر في حد صعيب ومنا ومن إيه صعيب. ربي برك ربي، نقولها لكم ونعاودها لكم، je m'en fous. يكرهنا يسعفتين عينا ودي بالك هادو دراري صغار ما يعرفوش، بالك ما يعرفوش فيه بزاف. ها وخره، ها ما طيكش وخره، ها واش راك قاعد دير فما، قاعد تخدم لصوالحك وخره. رقينا، ها رقينا، بيت مرضوا بيت هبلوا. نتوما قتلتونا غير بالعلال اللي ركبتو فيه، علال اللي ركبتو قتلتونا على بالك. على هذيك كرهت منكم، انا راني نعاير فيكم، على هذيك كرهنا منكم. كان président هذا حداد كان في لياسما، سمع الشعب، سمع les supporters تاع الشعب. العام الاول مي كان سمع ال supporters، كان قاعد في المنصة الشرعية، كان قاعد مع واحد manager خليه في الستر، الصديق تاعنا، manager عنده les diplômes، عنده ماشي كيما الصحافة زاتشي قال لهم خدموا وسكتوا، خدموا وسكتوا. ايا قال لك ماكش سمع كيما هكا، والله والله داروك، والله وعطا، والله يدير corner، والله يدير corner، لا ماركينا لهم ال corner ماركو لهم. قال الواحد فما دلو كيما هكا، روح تشوف تدخل تقول l'entraîneur يدخل corner. هذه والله لا صح، هذه والله لا صح، هذه لا راني نكذب عليكم. كاع الهموم تاع الجزائريين خلوهم على رقبتي، كاع الذنوب تاع كيما دار تاع ال monde خلوهم على رقبتي، لا راني نكذب عليكم في هذه. اما لا قال له روح دار مع l'entraîneur، قول له يدخل corner، خاصة بالشعب كما والله يعطينا، والله corner لا ماركينا. هو حسب بلي corner يماركيها، هو حسب corner بنادم. اودي قالوا له ودي اودي روح الكودرو تاعك، دير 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 ال tapis على التيف، روح دير ال tapis على التيف، ما دير لا زبت لا والو، نتوما مغرب ديروا ال tapis على التيف. هذه الناس هذو وراني مغيدد منهم، والله راني كاره منكم، كرهتكم والله. يا ولد الجيفة ما نزيد نسكت عليه، ولد الجيفة عمرنا لا نقاودوه، واللي ما عجبوش كلامنا ينشعها والديها، ينشعلها يريح marche arrière، ينشع marche arrière ويقعد الرول، دير marche arrière وشوف موراك باش ندخلكم لا في ريسانكم. حنايا هذا كويسي، هذا جاكي شان كي يتكلم على الكرينطا والكارانتيكا ولازم تحويل ولازم منا ولازم تا غومبيا اوغندا 83 كان معاك هذاك بالشيخ، فكروا بها في اوغندا ربحوكم 4-1، وانتايا كويسي من ربحت لهنا 3-0، شمختو لهم السطاد ودرتو لهم جهة ظلمه وجهه ضوء، ايا ربحتو 3-0 وليت فرحان وتجري في السطاد ربحت. هادو راهم برا يجيبوا match nul. بالشيخ نهار اللي قالوا له كيفاش خسرت ب 4-1 الماك، اودي اسكت برك، كاينه خطه تاع اودي اسكت برك، كاينه خطه تاع اودي اسكت برك. قولوا لنا نتوما تعرفوا الشعب الجزائري يجي بيناتنا يعدل بيناتنا، كاينه خطه تاع محمد شيخي اش قال له العام اللي فات هذه، يا ودي اي في 5 شهور ولا قالها له قدام لا يدو vacances، قدام لا يروح لباري ويقعد مع فاروق ورابح ويقعد قدام لا يجي عنده هذاك يقول له انت هدرت فينا، قال له وري لي، اي في 4 شهور وقيله ولا 5 شهور، قدام لا يروح لباري ويقعد مع فاروق ويقعد مع رابح ويجي عنده واحد يقول له انت هدرت فينا ولا التليفون. اي اش قال له محمد شيخي؟ قال له لقد انهزمت مع غومبيا اوغندا، قال له هاك اودي اسكت برك، كاينه خطه اودي اسكت، هذيك تاع اودي اسكت فيها التحويل من الهجوم للدفاع ومن الدفاع خطه، كاينه خطه تاع اودي اسكت برك. هذاك فماك انت كنت كيما انت نهضروا لك هضرتك، هذاك جاكي شان يتكلم على ما كاش راه ماندي تما واش قال لهم؟ قال لهم يا ودي، قالوا له سليماني بونجاح، قال لهم يلعبوا في زوج، درفلو يلعبوا في 3، تما اللي هنايا يلقاهم ويشوفهم يلعبوا في زوج، شافعي مع يلعبوا في زوج، عطال مع بالخيطر يلعبوا في زوج، تما كل بلاصة ديروا لها زوج بلايص، ما تطيقش تقول شكون اللي يلعب وشكون ما يلعبش. tellement خوافين، tellement هنا مرضى. انت عندك جاكي شان تضرب كاراتي وهنا مريض، مرضى هنا. قالوا بنتي، قالوا بنتي، اي سكتوا لكم تهضروا. وانا على بالي انت كويسي، على بالي وين راك تعيط وتطلب في السماح وسمحوا لي والناس مشي باغية تسمح لك، على بالي تهضروا في الغاشي والصباح تصبحوا تعيطوا الو ربي يسمح لي هدرت فيك، اودي سمحوا لي ولا لا هدرت فيكم، تطلب في السماح. انا على بالي، انا ولي تقولوا ما على بالناش. انا عروبي نسكن في دشره، نسكن في دشره كيما تقولوا، نسكن في نقطة في الجزائر، قطعه تاع ارض في الجزائر نسكن انايا. وعلى بالي mais تعيطوا على بالي وين تعيطوا، سمحوا لنا ما نعاودوش. والناس يعايروكم يقولك بلع فمك ما تزيدش تعيط، يقطع لك في وجهك باش ندخلهم في ريسانكم. لا تما اللعابه تاعنا اللي يلعبوا في اوروبا كاع راهم براسهم، كاع ما يعرفوش يلعبوا، غير تاعنا في اوروبا اللي ما يعرفوش يلعبوا. تما فرحات nationale deux، فرحات يدير les passes، يدير ماركيو وراه يضيع les pénaltys، فرحات كبير. تما غير تاوعنا، ماندي ما يعرفش يلعب، براهيمي ما يعرفش يلعب، محرز ما يعرفش يلعب. تما غير تاوعنا اللي في اوروبا ما يعرفوش يلعبوا، الاخرين كاع les Européens تاع ال monde كاع يعرفوا يلعبوا. تما غير تاوعنا اللي ما يعرفوش يلعبوا. تما اللي يلعب في باش الاخر كسموه كويسي، اللي يلعب في بيتيس، ذاك اللي شعرو صفر هذاك، تما عندكم 5 خير منه، عندكم 5 خير منه، عندكم كروس، عندكم انتم عندكم كاع خير منه، كاع عندكم مودريتش لهنا. ما كان والو هذوك. ماندي عندكم 10 كي ماندي. انت l'équipe اللي تبغيها، ماندي كو يجي يلعب titulaire، مبولحي كاع تعايروه، كو يجي يلعب هنا الفريق التالي يلعب titulaire، يطردوا كاع les gardiens تاعهم. كو يجي الفريق لهنا المخير يجي مبولحي يقول لكم بين يلعب في الجزائر، بصح طردوا كاع les gardiens تاع ديك l'équipe. اما لا يطردوا كاع ديك les gardiens، هو يقعد gardien وحده. كو يجي ماندي يقول لكم طردوا كاع من ال senior حتى ال minime، طردوا كاع les deux، كاع طردوا له les deux، يقعد وحده، تساعفوه وكلش وتحطوا ريسانكم ما تهضروش. هذه هي. تحيا الجزائر، المجد والخلود لشهدائنا الابرار، ورانا موراكم ان شاء الله بربي، والله ما غادي يطولوا ان شاء الله. عاد نريقلوا واحد الصوالح ومن بعد نديروا لكم كيما نعبسوا عليكم كي قرلوا ان شاء الله. هذه هي. تحيا الجزائر.